ورحمة الله وبركاته. هذا الجزء الثاني من لا سارة، سارة. يلا امشي فوق الغرفة، يلا امشي فوق الغرفة بعد ما سويت المصيبة دي. يلا امشي، افتحي، اخذتي المفتاح، افتحي يلا. فتحتها، هاتي المفتاح وما راح تطلعين، وجيبي الايباد. لا هاتي، يلا روحي. أخيرا حطيته فوق وجهه، ما عنده إلا تدلع وتضرب وتقتل وما أدري تفقع. نامي نامي، مو أنتي. يلا حبيبتي، بطلب لها، بحط لها هذه، بطلب لها شيء لعبة كذا، ولا هذا لبس ثاني. ألو، جيب لبس ثاني. طيب، واو مرة حلو هذا، بس إنه ما شاء الله لبسوها على طول. شو هذا؟ يصلح لونها كويسة. هذا سارة، هذا النورة، هذا الأحمد. أم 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 أي واحد لي هذا لايق؟ لا هذا، لا هذا، هذه لا، هذه ليلي. جيبي جيبي حبيبتي، جيبي. يلا روحي نامي. هذه الليلي، يا ليل، هذه الليلي، هذه لي، بسم الله خليني اطلعها. هذه اللي، هذه الليلي، وهذه لي حنا، لحنا، لا مو لي لما، ودي خليها هنا بعدين يمكن نحتاجها. إلا هذه نورة، ودي سارة. يلا روح أعطيها. ليلي تعالي. ها ماما، أنت قفلتي علي بالمفتاح. كذابة، الباب مفتوح. أوف، كيف عرفتي؟ يلا تعالي يا ليلي ولو، قصدي، لولو حنان. ماما جي جا طلبنا. إيه تعالي جيبي يا حبوبة. الحين هذه لك. أوف خايس، ليش ما جبتيلي كيوت زيها؟ عشانك مو مؤدبة. تستاهلي تستاهلي، انت مو حلوة زيي زيي. خلاص قدرت تقاريني عشان خلاها تبكي فوق. خلي اروح اجيب هذه مفتاح من برا. كويس الباب ما سكرته على نفسي. أخيرا جيتي. ما بغى والله، جا طلب ولا إيش؟ توي أطلب يا حمار. يما قفلوا. تعالي تعالي. ها ماما، هذه أعطي لبسيها، روحي صحيها ولبسيها. أوكي ماما. حبيبي قومي. سارة سارة حياتي. ها تعالي اجلسي هنا. تعالي. تبين تلبسين ايش؟ ها ايش؟ ابى البس قصة هذا. قصدك ذا صح؟ ايه البسي. تعالي تعالي نورة. ها خذي هذه حتى انت لش. يلا بنام حتى. أنا بشيلك. يلا يلا هاتيها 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 هاتيها. لا بتطيحي. يلا بشيلك حبيبي انت. يلا هذه جوا معك، هذه هنا. دقيقة افتح يدك، هذه بعلقها هنا عشان يمديك تتنفسي. حطها هنا جنبك. هذه حمارة تروح تحطها برا. يعني لو شوف حمامهم نظيف ما شاء الله. هذا شو اسوي هنا؟ ذاك هناك. ايه سخانة. هذه لها كل واحد عنده اثنين. المهم مكياجها هي عشان ما تزعل. لها كمبيوتر هنا. فهد خير، تعال خلينا نشتري لهم كذا طاولات. صادقة والله، اطلبي من هنجر ستيشن على الأقل. اي والله خليني اطلب على الأقل. واخيرا جت طلب. خليني ندخل نشوف الغرفة على الأقل. انا بدخل على الأقل. يلا خلاص كلنا اثنين. ما شاء الله والله حلوة، كل شي مرتب ما شاء الله عليهم. على الأقل خلي أشيل هذه وأحطها هنا. يلا مش خليهم ينامون. برد البرد، مش خليهم يرتاحون.